Elle, en fait, elle est algérienne dans une autre. Elle est tombée sur notre vidéo. Il n'y a pas d'introduction. Ça va et tout? Bonjour à tous. Hello tout le monde. Alors aujourd'hui, grand jour, on va faire une vidéo en دارجة. دارجة مريم. Voilà, tout simplement. Donc, on est désolé pour les non-arabophones, mais connectez la vidéo à la semaine Celle-ci, prochaine. La regardez pas, quoi. Enfin, C'est horrible de dire ça. Ou si vous connaissez quelques mots, etc. Et même si ça vous fait Sinon, rire, regardez-le avec un traducteur à côté de vous. باش نقول لكم غادي نهضروا بالعربية ولكن حنا on n'est pas ما زدناش في si. أنا بصح الدارجة. انا ما زدتش تماك والعربيه ديالي ما راهاش parfaite, donc parfois غادي يكون شي كلمات بالفرنسي ولا شي كلمات ما نعرفوش نقولوهم. Bizarrement غادي تبقاو تضحكوا عليا. واسمحوا لنا. واسمحوا لينا d'avance. اش سماك الله؟ انا سموني مريم اكرام. وانا سموني احسان. شحال عندك من خواتات؟ انا عندي جوج خوت واختي صغيره عليا. راني عارفه راهم جوج خوت كبار عليك ياك؟ كبار عليا وراني عارفه راهم يشوفوا فيا، donc ندير سلموا عليهم لكم بزاف. بزاف. نسلموا عليكم بزاف بزاف وماما لا شتي فيا نسلم عليك بزاف بزاف بزاف. وانا عندي اختي صغيره مني وخويا صغير، ولكن دابا انا خويا ومن بعد اختي. المشروب المفضل ديالك؟ المشروب المفضل ديالي نظن يكون Oasis، Oasis Tropical. كنبغي بزاف Oasis Tropical، كنشربها ديما ديما ديما. انايا نظن الماء، بصح لا كنت مع الصحابات ولا الفاميلا ولا كنا ناكلو كيما مع بعضنا نشرب دائما ال ice tea. وانايا حاجه اللي نبغيها حمود ولا سيليكتو؟ لا، المونادا في القرعه ديال الزاج. ما كان لا حمود لا سيليكتو، المونادا في القرعه تاع الزاج. والله الا كاينه هادي، والله الا كاينه. الماكله المفضله ديالك؟ بسطيله. السنه ديال الدجاج ياك، ماشي ديال الحوت؟ لا، ديال الدجاج، ونحمق عليها ونموت عليها واللي بغى يديرها لي. زعما في الماكله ديال المغرب نقول بسطيله، ولكن الماكله ديال فرنسا اللي كنحمق عليها بزاف، اللي كناكلها ديما في الماكله ديال برا. كلمه اللي دايما تقوليها بالعربيه؟ غادي نمشي نسب وهاد الحوايج وبسالات، بصح سمحوا لي لا كاين الدراري ما تفرجوش ولا ما تسمعوش. الكلمه اللي دائما نقول لها واستغفر الله هي الخرا. الخرا نقولها دائما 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 دائما، ولا sinon نقول ناري. انا ماشي زعما الكلمه اللي كنقولها بزاف، ولكن الكلمه اللي كتعجبني زعما داكشي ديال les expressions. كتسمعها صاي الدريه مشات. انت تهلاو الدراري. انا راجل يقول لي تهلا يا الدراري، صاي. احكي لنا شي نكته. نقول لكم النكته اللي سمعتها في بيريسكوب صافي semaine، donc لا ضحكتو ضحكتو، ولا ما ضحكتوش معليش. Alors قال لك واحد النهار واحد الراجل مشى القهوه وشرب لاتاي. قال لك هذا واحد المراه كانت باغيه تتزوج ومشات عند واحد الراجل اللي كان بغاها، وقالت له اش عندك الدار؟ قال لها هي عندي دار. اش عندك خدمه؟ قال لها هي عندي خدمه. وقالت له اش عندك طوموبيله؟ قال لها هي عندي طوموبيله. قالت له اش من ماركه؟ قال لها BM. وقالت لها اش من série؟ قال لها série تقودي. نعرفها. Est-ce que عندك الحيوانات؟ عندي واحد المشيشه كحله كيسموها زيتونه، تقريبا صغير. وانا عندي مشيشه تاني صغيره سميتها دونا وهي بيضاء. العطر المفضل ديالك؟ المسك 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 المسك، نموت عليه. لا كاع شحال عندي بزاف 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 بزاف. واحد المره غير هكا شريت واحد المسك coco وصافي رجع العطر ديالي اللي كنديرو كل نهار. واش مشيتي الخليج؟ انا نقول لكم الصحيحه دابا بديتي بعدا parce que هي دار. عندي liste كبيره. مشيت للطاليان. مشيت la Slovénie، مشيت للبوسنه، مشيت l'Autriche، مشيت لاسبانيا، مشيت للجزائر. وانا ياه مشيت للخليج، دزت من اسبانيا، غير دزت منها ومشيت للمغرب والمغرب والمغرب. وفيكيك. وفيكيك، واحد المرة تاني المغرب. المسلسل المفضل ديالك؟ Donc franchement انا نقول Dexter ou Veronica Mars، je peux pas faire de choix. صح، كاين Homeland، Prison Break و وحده قلنا لك. و Game of Thrones. واش تقدري طيبي؟ انا زعما الماكلة المغربية ماما اللي كديرها. واحد المرة خلاتني ندير الطاجين زعما باش نتولف نتعلم، خلاتني ندير الطاجين، وزعما بابا وماما قالوا لي مزيانه، زعما زوينه. قالوا لي شوية la piscine، زعما تكبرت في الماء بزاف، ولكن قالوا لي زوينه. ولكن après الماكلة الفرنساويه ديما كنطيب لخويا، لخواتاتي. هي الماكلة الفرنساويه ولا pâtisserie، كاع الناس اللي عارفيني نحمق عليها. والماكله الفرنساويه زعما ما عنديش any problème باش نديرها. Vous avez remarqué le any problème؟ درت لينا العربي، درت لنا الدارجة والانجليزية مخلطه. any مشكل، any مشكل ما عندي باش ما عندي باش تعرفوا. يا حبيبة قلبي، شو بدك مني شو؟ والمغربية، الماكلة المغربية نعرف ندير كل شيء. دير الدجاج. الدجاج، البرقوق، البسطيلة، الرفيسة. طاجين. السفة البيضاوية. طاجين. والطاجين، كل شيء، زعما ما عنديش مشكلة باش نديرهم. المغني ولا المغنية اللي كتحمقي عليها، المغربي ولا المغربية اللي بغيتي؟ غادي نكون شوية في الكليشيه ومعليش، بصح نموت على تاع دركا نبغي سعد المجرد، نموت عليه ونحمق عليه ونبغي كاع الاغاني اللي يديرهم. وتاع الناس الكبار واللي كاع نعرفوهم، ناس الغيوان. ماشي vraiment مغنيين، زعما داكشي ديال باربا بابا كرافاتا، داكشي هكا ديال les parodies كيعجبوني بزاف. داكشي ديال دي جي حميده تا هو، ودقات كنحمق عليهم تا هما. Franchement si الطاهور، والله الا الطاهور كان كيعجبني بزاف، طاهور سنهاجي. والمسلسل المفضل ديالك في les chaînes تاع المغرب؟ Parce que كنت كنشوفو من كنت صغيرة وداكشي، نقول ربيب، mais sinon ربيب، نقول ربيب. وانا مع سعيد. رمانه، رمانه. كاع بريطانيا. من جاية من البلاد؟ انايا جزائرية وزايده في الجزائر، في عين صفراء. الوالد تاعي مغربي والاصل تاعه مغربي، والاصل vraiment تاع فاميلا تاعهم جاي من فيكيك. ماما جاية اصلها من دار بيضاء، من كازا، وبابا اصل ديالو من فيكيك، جاية من لوداغي من فيكيك، وديما ديما مغرب اخواتاتي. درنا هاد ال tag parce que كان يعجبنا بزاف، شفنا بزاف ديال ال youtubeuses مغربيات اللي كيديروها، alors on s'est dit pourquoi pas حنا ما نديروش و voilà. باش تضحكوا معنا وتفوجوا شي شويه. Donc قولوا لنا الا عجبكم هادشي اللي درنا، الا عجبكم هادشي اللي درنا. لا بغيتو فيديو واحد اخرين بالدارجة sur plein d'autres sujets ان شاء الله si on peut. و voilà، نقول لكم à la prochaine ان شاء الله، وتهلاو في روحكم. تهلاو الدراري. السلام عليكم. السلام عليكم. Morocco. نهار كبير هذا. This is the new sound.